ومعنا عبر الهاتف أحمد عبد الرحمن، ناشط ميداني من حلب. أهلا بك. القصف يستهدف اليوم أحياء حلب، ما هي هذه الأحياء التي ما زالت تقصف حتى الآن، وماذا عن حجم الدمار والشهداء هناك؟ في البداية عدد شهداء حلب وريفها منذ البارحة حتى هذه اللحظة وصل إلى 33 شهيدا، والعديد من الجثث ما زالت تحت الأنقاض في أحياء متفرقة من حلب والريف نتيجة القصف المتواصل بالطيران الحربي والمروحي والمدفعيات الثقيلة، حيث قام الطيران الأسدي بشن غارات جوية على عدة أحياء من مدينة حلب كباب النصر والصاخور والمرجة وهنانة والنيرب والمعادي وصلاح الدين والسكري والفردوس والإذاعة. أما بالنسبة للاشتباكات اللي دارت بين أبطال الجيش الحر وميليشيات الأسد، فقد واصلت ألوية المعتصم بالله حصارها الخانق على الفرج 46 بريف حلب الغربي اليوم الثالث على التوالي، وقتلت 21 جندي نظامي نتيجة الاشتباكات البارحة، في حين دارت اشتباكات عنيفة داخل مدينة حلب في حي بستان الباشا، حيث أعلن أبطال الجيش الحر تحرير هذا الحي بالكامل، واشتباكات متفرقة في أحياء الميدان وبستان القصر والإذاعة والزبدية والعرقوب ودوار جزماتي وكرم التراب، بالإضافة لتفجير دبابة عند عوجة الكيالي. أما الوضع في الريف فمنذ 3 أيام، أقصد منذ بدء العملية على الفرج 46 والطيران الحربي والمروحي يغير على قرى ومدن الريف الغربي نظرا لأهمية الفوج بالنسبة للنظام، حيث تعرضت كل من الأتارب وكفرناها وأورم الكبرى وأورم الصغرى وعويجل وباتب وكفر حلب وكفر كرمين والإبزم وتقاد وقبتان الجبل بريف حلب الغربي القصف بالطيران الحربي والرجمات والمدفعيات المتواجدة بالفرج 46. كما تعرضت مدن وبلدات وقرى الريف الشمالي للقصف بالطيران الحربي، كما حصل في مارع وتل رفعت وحيان وبيانون، تزامنا مع انقطاع تام للكهرباء بكامل الريف الحلبي منذ 3 أيام. نعم، وصلت الصورة من عندك أحمد عبد الرحمن، ناشط ميداني من حلب. شكرا جزيلا لك.